رضيت تمد لي ايدك، قلت عوان. كل عقلك نبوس جفوفك تريد؟ معلم شفة البوس الشبابيج، حشا ما علمتها البوس الايد. هو لم يكن عاجزا عن مسك الورقة والقلم، بل الحقيقة أن الأوراق والأقلام هي التي عجزت عن فهم مخيلته الشعرية. من الناصرية الفيحاء جاءنا ضيفا عزيزا، إنه الكبير نهاد الخيقاني. الأساتذة الكرام، أساتذتي الشعراء والمنشدين، الطلبة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا ما راح أعقب على هاي الحفاوة لأن بصراحة عاجز عن تحيتكم. الله يسلمك. لو نفرض قنعنا نقسم القاع، لو نفرض قنعنا نقسم القاع 6 أجزاء، 5، نفرض 2، بما أن الحسين الكل الأطياف، يعني شلون هم نقسم الحسين؟ يا حلق الطائفية تكتر بعيد. نحن رغم أوجاعنا وآهاتنا لكننا كنا ولا زلنا وسنبقى أصحاب الخطاب الوحدوي. يا حلق الطائفية تكتر بعيد، خلص زادنا وشلنا المواعين، اشتظن وحسين صاير للوطن سور، إلك خبزة بوطن ناطور الحسين، ومدام بهالوطن موجود الحسين إذن عباس عدنا وعدنا شفين، ومو بغداد زينب عدنا بغداد، زينب واللي يحيطنها الصواوين، إذا ينمس خدرها نزعزع الكون، على حبها نفوخ عابس بالسوادين. لأن واحد وطننا تحزد الأوطان، الواحد ما تقسمه ويطلع 2، واحد بس تشوفه بساعة العوز خبز يتشرب حلوق المساكين. ابن الأعظمية تضيع ساعات تسأل الكاظمية وين، وإذا بربيل صخرة انكسرت بفاص نقص جف الكسرها يهوس الطين. عراق انت عسلنا وانت مرنا، ولدك وبخدمتك وانت مرنا، نحذر الطائفية إن نثور ونشق حلق الطائفية. خلي يرتاح، خلي يرتاح. سلموا على عباس، خلي يرتاح. سلموا على عباس، لا يتحصر ولا يصفق ايده، ما حد يدنا يم خيام الحسين، زلم خضرت للطف الجديدة. قالوا له بدر والعامر يقول اللي يوصل يم خيمكم نقطع ايده. قالوا له العصائب جابت الماي، الكتائب. خلي يرتاح. سلموا له على عباس، لا يتحصر ولا يصفق ايده، ما حد يدنا يم خيام الحسين، زلم خضرت للطف الجديدة. قالوا له بدر والعامر يقول اللي يوصل يم خيمكم نقطع ايده. قالوا له العصائب جابت الماي، الكتائب ما تعوف اختك وحيده. هالمرة الشمر ما يشرب الماي، براسك حال فانصار العقيدة. قالوا له الصدر صاحب سرايا، قالوا له الصدر صاحب سرايا، حيهم يا اهل القلوب العنيده، نزعج جفوفكم واختزلوا عباس وكون تشوفكم مسلم حميده. زلم سوح الوغى ولدك يا عباس، زلم مو مال شاشات وجريده، بس عدي تساميهم بالابيات طلعت غير طله من القصيدة. اما هذه القصيدة فأنا أتحمل مسؤوليتها. نحن بقدر ما نشيد بالمجاهدين، وبصراحة خصوصا الطبقة المثقفة اللي هي طبقتكم هي المعول عليها لبناء العراق وتصحيح الأخطاء. بقدر ما نشيد بالمجاهدين لابد أن نقول للفاسد أنت فاسد، والطاغي أنت طاغي، والسارق أنت سارق. لهنا يا شعب، لهنا يا شعب، والزم حدودك عاد. لهنا يا شعب، والزم حدودك عاد. كفى تسقيط بالناس السياسية، كلش واقفة ومو لايق أصلا، عيب. شنو يبوقونكم قابل حرامية؟ لهنا يا شعب، والزم حدودك عاد. كفى تسقيط بالناس السياسية، كلش واقفة ومو لايق أصلا، عيب. شنو يبوقونكم قابل حرامية؟ وإذا دم الرميلة بحلق شرم الشيخ، وإذا نخلة دبي صارت عراقية، شنه لكم فضل على الوادم وتحجون؟ هذا فضالة الخدمة الجهادية. إلهي إلهي بجاه كل من عنده يمك جاه، موسى وعصته ترجعهم علي. أريد البرلمان يشق شق النيل، والناس اللي بقلبه كون ما هي. اعترفنا لك مجاهد، هاجرت ضحيت، خلي الناس تسمع تشهد علي. قلنا لك جهادك تاج فوق الراس، مو معناتها تلحس المالية. اعترفنا لك مجاهد، هاجرت ضحيت، خلي الناس تسمع تشهد علي. قلنا لك جهادك تاج فوق الراس، مو معناتها تلحس المالية. على صخام الوجه، على البوق، على الفرهود، على شنو هطيكم 80%؟ جنابك كنت تاكل بيتزا بتكساس، وانا سنين يوسف عرسا بيه. على صخام الوجه، على البوق، على الفرهود، على شنو هطيكم 80%؟ جنابك كنت تاكل بيتزا بتكساس، وانا سنين يوسف عرسا بيه. بس اردفتهم ماكل فصم وياي، شنو بسوق الهرج بايع الزولية؟ بس اردفتهم ماكل فصم وياي، شنو بسوق الهرج بايع الزولية؟ بعت البيت مفرد باب يلحق باب، حطيت مكان الباب قونية، ابنك شاهبك ما مش ربع تنطيه، رايح للدوام بغير يومية، هم ملاق ابوك مدنق وخجلان، من يم قصته مقرضة الشفية، طحنت شعير متخرم شكر بقلاص، امك راقصة بجية الكمية. بس اردفتهم ماكل فصم وياي، قل لي بس اردفتهم ماكل فصم وياي، شنو بسوق الهرج بايع الزولية؟ بعت البيت مفرد باب يلحق باب، حطيت مكان الباب قونية، ابنك شابك ما مش ربع تنطيه، رايح للدوام بغير يومية، هم ملاق ابوك مدنق وخجلان، من يم قصته مقرضة شفية، طحنت شعير متقرض شكر بقلاص، امك راقصة بجية الكمية، اركبك صاحية طلعها خلينا نشوف، طفت بيها الجقاير مثل رجليه، شو بالله ذاناتك، شو بالله ذاناتك زين موجودات، ولد الخايبة صاروا فرارية. اركبك صاحية طلعها خلينا نشوف، طفت بيها الجقاير مثل رجليه، شو بالله ذاناتك زين موجودات، ولد الخايبة صاروا فرارية. لو منك احط بكل ركن تمثال، وخلق الله تجي تسجد لي يومية، على كل جنسية عندك روح اخذ برميل، لا بل اخذ بير على كل جنسية، قول براحتك كل شيء تريده يصير، ما لومك شفتنا خير ما بيه. لو عندي شعب خلاكم تقرون اللي خدمة قلق عشرة البعثية. والسلام عليكم.